السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو تاعنا راح يكون على انواع اللي يتفرجوا في اليوتيوب، اللي يتفرجوا الفيديوهات. انا ما نطولش عليكم، انا bon كاين انواع بزاف اللي يتفرجوا في الفيديو. خاطر نقول الاولى وهي كيقعد يتفرج هو ما بداش الفيديو، هو يبدا يضحك. اسمع، ومازال ما بداش الفيديو، مازال ما بداش، ما بداش. وكاين catégorie الثانية وهي اللي ما يضحكش خلاص، يتفرج وما يضحكش، impossible يضحك. Catégorie الثالثة وهي اللي يشبع ضحك عليك وتشوفوا فيديو مليح، بصح كي تقول له دير لي j'aime ما يحبش، لا غالب ما يحبش، ما يحبش. الله يضحك، الله يضحك، الله عجبني الفيديو. باشا تفرج في الفيديو تاعي ولا مازلت ما تفرجتوش اللي طلقتو انا البارح؟ اذا عجبك دير لي j'aime، اذا عجبك دير لي j'aime. خلاص OK والله يطربك. خاصنا ندير له j'aime. اصبر، هو يقول لي دير لي j'aime بصح انا ندير له انا ما نديرلوش. كيف هو يقول لي دير لي j'aime وانا ندير له؟ شكون اللي يعطيك يدير لك j'aime؟ ال catégorie الرابعة وهي بلا ما تفرج الفيديو يدير لك dislike. ال catégorie الخامسة هي كي بلا ما يشوف الفيديو يدير لك j'aime و commentaire شباب، وزيد يدير لك abonner. يا وصلنا لفترة الفيديو ديالنا، abonner و j'aime، abonner j'aime، partager هذا الفيديو اذا عجبك، ونبقى كالعادة. سلام سلام.